معلمتي ام صخر برا وبدها اياه. وصخر ايه. على اذنكم انا بس شوف الحربة وراجع. يلا. منه ابو الصخر بيخاف من مرته كثير ما؟ لا هو موجب كثير وصاحب واجب. شو لا شيخي، ما شفت شلون كركب وصفر وصار وشه مثل الليمونه لما عرف انه مرته بدها اياه؟ ليش في واحد بيناتنا ما بيعمل حساب لمرته؟ ايه انا سيدي محسوبة غير شكل، لو بدي احسب حساب مرتي ما كنت تنيت وتزوجت عليها مرة تانية. ايه لكن شيخي انا ام نجم بتخاف مني موت. اول ما حط المفتاح بباب الزهار وتحس اني انا جاي، الله وكيلك بترجف مني اصلا. سيدي لك شو جابك لهون؟ معلمتي عنا بالكراكون. صارت محمد. سيدي قوم لانه معصبة شوي. لا تورا لا تورا. قوم. حالي طار يا شيخي، حالي طار يا. ما بتخلي على حالها لا بخشيش ولا إكرامية، يعني يوم اللي بتحجز الحمام عينك لا تشوف إلا الهنا والخير، هيك هيك بيدلق دلق على الحمام. لكن صخر هالكوانة وحفظناها غيره. يعني فهمت علي منيح ابن عمي؟ فهمت منيح، لا طالع لي خلقها. لا تشكل قاسي، خليه بنزل ما بتواطي الطلعة. صحيح تذكرت شغلة، جبت لي اللحمة الهبرة اللي وصيتك عليها شيت الشاكرية. ايه وصيت لك عليها، ما بتقولي لو وصيت على البيت. وينك؟ لا تمدي ايدك عليها. ها هلا انا بنخطف على البيت بساوية وبرجع. لا ابن عمي انت كل يوم عم تطبخ، يعني بلعت البيضة والتقشيرة وما ضل لنا فت خبز من بعدك بكار الطبخ، بقى اتركني ذوقك اياها من دياتي انا. اجا دوري. وطي صوتك، كم مرة قلت لك لا ترفعي صوتك تفضحينا بين الخلايق. روحي تيسري بقى. حاضر ابن عمي، يلا خاطرة. الله معك، مع السلامة. صحيح صحيح ابن عمي تذكرت شغلة مهمة كتير كتير كتير، يبعث له حمى هالمخش وسميك ويبعث له داء النقرزان شو نساي. حاصله مالنا بطولة السيرة، هذا يا سيدي ملا انت.